هذه 1,250,000. هذه. الو. Oui, السلام عليكم. ربي يحفظك. 4,850,000. 4,850,000. هاك خويا رجع. شوفي madame, pour le moment la livraison déjà. ها. ايه la livraison. C'est bon. La livraison على بالك على كاين sinon حاجه اخرى حاب يجي واحد. كلش داخل. ايه يعطيك الصحة، صحة فطوركم، ربي يقدركم ان شاء الله، يسلمك خويا، صحيتو صحيتو، ربي يقدركم. السلام عليكم. هذا شحال قال لك؟ هذا شحال كاين هذا كاين. ايه بكري. وهذا شحال هكا؟ شوف لنا هذا شحال. هذاك شغل مفرش. هذا هذاك هي. ايه متوسطه. ايه تاع 60. شو شحال شحال؟ كلشي. كاين الموديل. 5800. هذاك اللي قال لي. يعطيك الصحة. الصحة. وين راه؟ هذا قال لي. ايه صح هذيك خير. شغل خفيف. هذا. يعطيك الصحة. السلام عليكم. البركة عليكم. على خير. السلام عليكم، واش راكم لاباس خوتنا وحبابنا الزينين؟ مرحبا بكم عند محل حاج السياح اللي يبيع وتوصيل الذهب الجديد والمستعمل. رانا كما كنتو ديما ندير لكم live على 11 باش نجاوبوا على الاسئله تاعكم ونوري لكم les modèles اللي راهم كاينين. Les modèles هنا عند محل حاج السياح راهم كاينين باسعار رخيصه. بلال. شنو motif؟ دوك cassé دوك نجي نديهم. خوتنا اليوم حنشوفوا les modèles تاع خواتم وكون نشوفوهم كاع حبه حبه، خليه يطلعوا شويه. وماذا بكم تبارطاجيو لنا live، وان شاء الله يومكم يجوز بالصحه والهنا. نسيت باش ندير له في الانستغرام. خواتم انيس. انيس. ايه كاينين يديروا هذوك نحسبوا فيهم 780. ايه كاين، لا كاينه واحده تاع 14، كاين واحده تاع 15. صح. تقوى الله. كاين براسي مع الخاتم ولنا اذا وجدنا عم الاخت كاين دوك نشوفوهم. صحة رمضانكم كميمة كريمة، صحة رمضانك الاخت براسليات. ان شاء الله تجوزوا كاع يومكم بالصحة والهنا. البراسليات دوك نشوفكم براسليات، بزاف على البراسليات. بالواحد وديرهم في يدك كل. كيفاه؟ واش درت؟ ايه صحة. كاين توصيل بالعباس؟ نعم الأخت، التوصيل راهو متوقف حاليا بسبب الحجر الصحي. عندنا دوحة اسماعيل، فاطمة زهرة، مرحبا بكم كاع ان شاء الله راكم تتابعوا فينا. اصحاب الانستغرام ثاني نقول لكم مرحبا بكم عند محل حاج السياح اللي بيع وتوصيل الذهب الجديد والمستعمل. دوك نطلعوا شويه نشوفوا الخواتم. اليوم حنشوفوا الموديل تاع خواتم اللي راهم كاينين كاع هنايا. كاين اللي سقساوني بزاف على البراسليات، نشوفوا شويه براسليات ما يبقى الناس باش نبداو نشوفوا خواتم. انيس كش مكتوب جدا. ايه بصح نستنى باش توجدهم لي. خليهم هاك. ايه دوك نشوفو البراسليات اللي راهم disponibles. بزاف اللي راهم يسقسو فيا على البراسليات. الو. لا ايطاليا. وعليكم السلام. هذا في دراسه ممتاز. الله الله، لاباس بخير انتم؟ هذا بخير. ايه تفضل. ايه. انيس هيا انيس، هيا روح وجدهم لي باش نديرو فيهم خواتهم. هذو هما les modèles تاع البراسليات في السوفلي هكا، كاين بزاف هكا حاجة شابه. دوك نزيد نوريكم les modèles اللي كاين، هذو كامل براسليات. دوك نشوفو les prix تاعهم هكا les modèles. نزيدو نشوفو براسليات اخرين، هذوما مسيسرنا حطيناها في اللي ما شافهمش. ما عرفتلكش عليها يا اخي. ما نحسش يا اخي. هكا ماشي مشكل. حطهم الفوتي هذا. حطهم فوتي، ما كي خصني بيه. كيما انا. les modèles تاع البلاصليات راهم كاينين، مازالو كاين les modèles اخرين. يقولي لي شكون تبي له؟ طالعش؟ هذاك روسو. هذا هو. ايه هذا هو. هذا. ايه مكتوب فيه ال numéro de bon معايا، وفيه الوقت اللي يجيب فيه وكل اسمه كاع ما تكسرش راسك. هذاك مريض. هذا هو. ايه الله يحفظك. هاي صح. صحيح. ميرسي. هذه تاع كاينه؟ كاينه ايه. بلال. واش خاوتي اخوتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نقول لكم باللي محل حسايح راهو مفتوح ويرحب بكم ويقول لكم السلعة راهي كاينه وانتم اللي ما راكمش كاينين. تما نقول لكم مرحبا بكم وارواحوا زورونا. زورونا. اصحاب الانستغرام ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بارطاجيو لنا شوية هذا ال live، اصحاب الفيسبوك كذلك بارطاجيو لنا هذا ال live. كي يطلع شوية ال live نوري لكم كامل السلعة اللي راهي disponible، نوري لكم الخواتم اللي راهم كاينين، نوري لكم البراسليات، التريوات، كل شيء كاع. خواتم الناقص ناس اللي باري. نوردين بيستي نونو نونو. ما شاء الله يا خالتي. شنو يقولوا لنا؟ سلام اخي وللناس ناس تاع كوردون. دوك نوريكم خويا، انا نقراو les commentaires اختي، انا نقراو les commentaires، انا نوجدو لكم في السلعة اللي نوروها لكم في ال live. هذا واحد ال ensemble سقساتني عليه واحد المراة دوكا، حبيت خاتم و bracelet تاع الكارتي. كارتي هذاك modèle luxe بزاف. كاين واحد في الوطن معاهم bracelet شوف كيف تفتح. يا شيخ تبي تشوف بلاطو تاع خواتم هذيك تاع في ال gourmette كاين راسي تريتهم لهم في ال live تاع البارح كاع بسهم. ولا والله ما راكم ديروا ليها. اعطيني الخواتم، انا واش قلت لك؟ قلت لك خواتم. صح قول لهم، قلت لك ودي وعليكم السلام. لا خواتم في الخاتم الاول. واش الحال؟ اي مليحة شوية. très bien الحمد لله. واش راهم يقولوا؟ لاباس واش راهم يقولوا؟ ايه راهم يقولوا too much. too much. too much. وين جاية too much هذه؟ too much too much. ابي هذا خليها هاك اذا حبيت. نروح من هيك باش نوريهم. لا ما نخدموش. انا ما تعرفش البريكس ها لا باش ندير. هاي صح هاي. والله ما نقدر. حنا normalement نعقمو. نديروا لها الدواء. الحاج وتاك تعقم؟ تاك تعقم؟ خلاص الاولى على بالك رش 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 بالك. Bon نبداو لكم بالخواتم تاع اليوم. في خواتم كل نهار. اسمع هذه قلنا خلينا نروح. حنا رانا كل نهار ندير لكم live وكل نهار نوري لكم حاجة. كيما البارح ورينا لكم براسليات وسناسل، وال live اللي ما قبل ورينا لكم les bagues de fiançailles، وال live تاع اليوم ان شاء الله نوري لكم كامل الخواتم اللي راهم disponibles، نوري لكم الخواتم بال prix والميزان، ما كاش كاع مشكل ان شاء الله. دوك نوري لكم bon اللي نازيم البراسليات. خويا راهم في ال live تاع البارح، تدخل ال live تاع البارح تشوف البراسليات كامل اللي راهم كاينين. بال prix كلشي. ايه ها bon عندنا هذايا، بسم الله نبداو بهذايا. شوفوا ما شاء الله شحال شباب. وري منا ثاني بيا منا. Bon، تاع فيسبوك هنايا، انستغرام، عندنا هذا الخاتم هاوليك، ما شاء الله، هاوليك لبستو تجي شابه فاني ها. انستغرام. Batterie تاع انيس هيا. شوف على الانستغرام. هاوليك هذا اللبسه تاعو، ما شاء الله، هاوليك. حاج اورو. هاوليك. حاج اورو. راكم نقول لكم هذا شحال دار؟ هذا يدير 2,680,000. هذا يدير 2,680,000، فيه 3.49 غرام او يدير 17، الحاج 17، ايه. صح. صحيح. Bon appétit عشية ان شاء الله. صحيح، صحة فطور. هذا فيه 3.49 غرام، هذا يدير 2,680,000. Bon، عندنا هذا يا فاني، هذا فاني شباب، ما شاء الله، هاوليك فيه لبسة شابة فاني، هايليك فيه لبسة شابة، ما شاء الله، هاوليك الانستغرام يشوفوا معنا ثاني. هذا دار، هذا فيه 3.23 غرام. دوك نقول لكم شحال يدير. هذا يدير 2,300,000. هاوليك خاتم، ما شاء الله، شباب، 2,300,000. اللي حاب يملك، اللي حاب cadeau تاع رمضان، هاوليك هذا ما شاء الله 2,300,000، فيه 3.23 غرام. سلام فتح بركة. هاوليك خاتم، ما شاء الله. عندنا هذا موديل جديد، هذا في ال luxe. Bon خاوتي اخواتي، نذكركم هذو هنايا كامل ذهب، هذو ماشي les pierres، هذو ذهب. هاوليك موديل هذايا شباب بزاف، même اللبسه تاعو شابه بزاف، اللبسه تاعو شوف ما شاء الله، فيه لبسه شابه، لبسه شابه بزاف. فيه 4.10 غرامات، هذا فيه 4 غرامات، فيه 4.10 غرامات، هذا 4.10 غرامات. دوك نقول لكم شحال يدير. عطيني calculatrice. هذا خوتي يدير 3,800,000، هذا يدير 3,800,000، فيه 4.10 غرامات، يدير 3,800,000. هذا 4.10 غرامات يدير 3,800,000. عندنا هذا الخاتم هاوليك، ما شاء الله، هذا تاع تملاك، اللي حبوا التملاك، بزاف ناس وصلنا على خواتم تاع التملاك، قالنا جيبوا لنا منها. هاوليك هذا فيه، هاوليك ما شاء الله، فيه غرام فاصل 10. هاوليك هذا 850,000. هاوليك خاتم 850. هاوليك فيه لبسة فاني شابة، ما شاء الله. هذا الخاتم 850,000. نزيم، نزيم خويا، خويا دوك نوريك ال bracelet، دقيقة نكمل الخواتم ونوري لك ال bracelet. خويا محمد، خش شوف ال live لو يبان مليح، لا ماشي يبان مليح. هاوليك خوتي. السلام عليكم. حسام الزين، لاباس حنوني؟ واش حسام جاي direct تخمس وتسلم؟ هاليك خوتي، ما شاء الله، هذا 850,000. حسام. اخالي. هاليك خاتم هذا 850,000. عندنا تاع لويزا هذا، هاليك خاتم هذا في لويزا تاع القدس. خاوتي، اذا يبان مليح قولوا لي في ال commentaire، est-ce que ال live يبان لكم مليح ولا ماهوش يبان مليح باش انستغرام هذا يدير 3,700,000. امين. Bon، عندنا هذا حسين، عندنا هذا، ما شاء الله، عندنا هذا ثاني، ما شاء الله، شباب بزاف. هذا خوتي فيه 2.71 غرام، هذا فيه 2 غرامات فاصل 71. هذا يدير 2,100,000. هاوليك هذا الخاتم يدير 2,100,000. هاوليك خاتم هذا يدير 2,100,000. اما هذا ثاني شباب بزاف. هاوليك اللبسه تاعو فيه تلبس. هاوليك هذا فيه 2 غرامات فاصل 51. هاوليك هذا فيه 2 غرامات فاصل 51. هاوليك فيه 2 غرامات فاصل 51. هذا يدير 1,900,000. خاوتي اخواتي هذا يدير 900. هاوليك bon هذا فيه 2 غرامات 51. هذا خاوتي اخواتي يدير 1,900,000، يدير 1,900,000. وكي تجونا نزيدو نساعدوكم ان شاء الله بربي. كاين هذا الموديل شباب بزاف. هاوليك عندنا هذا الموديل شباب بزاف. محمد هذا يدير 3,200,000. هذا يدير 3,200,000. خويا ال live ما يبانش مليح، connexion عيانه على بها ال live ماهوش يبان مليح. دوك غير ايه connexion عيانه على بالي. اللي ال live ماهوش يبان لهم قولهم بلي connexion عندكم راهي شوية عيانه. هاوليك هذا 3,200,000. هاوليك خاتم شباب ما شاء الله solide. هاوليك هذا 3,200,000. هذا 3,200,000. دوك نوريكم les parures، ما تقلقوش، دوك نوريكم les parures. هذا 3,200,000 خاوتي اخواتي تاع انستغرام. هذا 3,200,000. هذا رشيد. اما هذا الخاتم الثاني شباب بزاف. فيه 2 غرامات فاصل 20. 2 غرامات فاصل 20. هاوليك ايه لبسه شابه يعني 1320 1,320. 1,320. لبست لي شحال شابه. تجي عليهم هذا دوك نشوف شحال يدير. اصبر انيس. هذا يدير 32. هاوليك هذا 850. هذا يدير 3,290,000. هاوليك حاجة شابة ما شاء الله. هذا يدير 3,290,000. فيه 4 غرامات فاصل 51. شحال فيه؟ فيه 4 غرامات فاصل 1. خاوتي اخواتي نذكركم بلي المحل تاعنا متواجد في ولاية البوليدة دائرة العلايق. رقم الهاتف 06 63 83 83 21. نقول لكم باللي المحل دوكا راهو مفتوح من 9 تاع الصباح حتى 1:30 تاع العشية. وشنو التوصيل؟ مازال توصيل ان شاء الله حتى مول الحجر الصحي ان شاء الله. امينه او امينه دوك نوري لاختي les trios، دوك نوريك les trios امينه، دوك نوري لاختي les trios ان شاء الله. و dédicace كبيرة لامينه قسول اللي راهي معنا في ال live هذا. دوك نوري لها تريو. امينه كاع l'équipe تاعنا يسلم عليك ويتمناو لك الخير ويقول لك صحة رمضانك وصحة فطورك اختي. عندنا هذا الخاتم شباب بزاف ما شاء الله، فاني هذا بالطبع حاجة شابه، هذا solide حاجة luxe importation ثانية ماشي local. هذا الموديل importation، صحاب الانستغرام هذا الموديل importation ماشي local. هذا importation ماشي local. دوك نقول لكم شحال يدير هذايا. ايه عيان هذاك نسيت. هذا يدير 3 ملايين و700. هاوليك خوتي، هذا يدير 3 ملايين و700. هاوليك 3 ملايين و700. وشنو هو ال orange هذايا؟ خاتم carnet. شوف اللي هنا، شوف هنا في القجر، شوف الداخل هيك في القجر هذا. ليل هيل هيل. هذا يدير 3 ملايين و200. هذا 3 ملايين و200. عندنا هذايا كبير ورخيص، اللي تحوس حاجة سمينه اللي تحوس حاجة سمينه ورقيقه كيما يحبوهم. هذا شحال كبير ما شاء الله. هاوليك هذا خاوتي يدير 2 ملايين و700. هاوليك ما شاء الله كبير بزاف ويعمر العين. هاوليك شو اللبسه تاعو كيفاش تجي. هاوليك اللبسه تاعو. هذا يدير 3 ملايين 2 ملايين و700. هذا شحال يدير؟ 2 ملايين و700. بديعة عبود كيفاش تواصلي معنا اختي؟ ابعثي لنا في الماسنجر. هاوليك هذا شحال قلنا يدير محمد؟ 2 ملايين و700 طونطل. هذا يدير 2 ملايين و700 خاوتي اخواتي ما شاء الله. خاتم شباب يك يواهي شغل تاع وين راهي الصاله وين راهي مولات العرس. كاين هذا الموديل اللي سقساونا عليه بزاف الامريكان. هذا bon للتذكير خاوتي اخواتي، هذا عنده السلسلة تاعو وعنده مناقش تاعو وعنده bracelet تاعو وعنده كاع دوزانو. هاوليك هذا ثاني فيه لبسه شابه بالبزاف. هاوليك اللبسه تاعو كيفاش تجي دايرة، يعمر العين، حاجة لوكس. ايه هذا ديتو cadeau ليما. هذا دوك نقول لكم شحال يدير، شحال يوزن. هذا يدير 3 ملايين و150 الف. هذا قلنا يدير 3 ملايين و150 الف. هذا يدير 3 ملايين و150 الف. non اختي مسار لاميا كي تجي دخلي واد العلايق ما تدخليش بليده. هذا شحال قلنا يدير؟ 3 ملايين و150. هاوليك هذا 3 ملايين و150. هاوليك اللبسه تاعو شابه بزاف، حاجة نقية luxe importation bien sûr. هذو les modèles اللي نوري لكم فيهم كيما هذا importation، les importations نقول لكم و les locales نقول لكم. انا فاني الموديل هذايا يجي brillant. هاوليك هاوليك هذا موديل شباب بزاف. هاي اللبسه تاعو كيفاش تلبس. هذا importation، هذا شباب بزاف importation. عندنا الموديل هذايا importation، حاجة شابه بزاف. انستغرام ما كاش كاع 29 واحد يشوف ال live، الناس كاع يركضوا. صحاب انستغرام ان شاء الله تيتي صحاب انستغرام تيتي، صحاب فيسبوك شغل تاع بكري. هذا دار 3 ملايين و300. هاوليك الخاتم هذايا و300. هاوليك شباب ما شاء الله، حاجة كبيرة بزاف تعمر العين. كاش كاين غير بقات غير ثقيلة. كاين les bracelets. هذا شحال قلنا؟ 3 ملايين و300. هاوليك خاتم ما شاء الله 3 ملايين و300. هذا خاتم يدير 3 ملايين و300. Bon les jeunes filles اللي حبوا هذو les modèles هذو يجوا محلولين من تحت هكايا. حاجة هما البارح طولنا في ال live ما نشوفهم ما لازم تطولون في الحاجة. هذا يدير 2 ملايين و400. هاوليك اللي حاب يدير cadeau لبنته ولا les jeunes filles تاع الجامعة تاع ال lycée، les jeunes filles صغارات. هاوليك هذا حاجة شابه. هذا يدير 2 ملايين و400. هذو كامل ذهب خاوتي اخواتي باش التفكير. هذو كامل انستغرام صح صح يتابعوكم غير الشباب. ها ماكش غلط. حي برنسيسة. Bon زيدو شنو لكم اللي حبوا ثقيل. هاوليك كاين هذا ثقيل بزاف. هاوليك هذا فيه 10 غرامات فاصل 54. خاتم وحده فيه 10 غرامات 54. اخي خاتم فراشه كبير شيتو عليكم تريو ما صدتش خاتم في هذاك النهار. Oui يا عبوده امين خويا كاين الخاتم normalement لنا في التليفون والخاتم راهو disponible دوك نوريهولك. عطي la douchette انيس. انا زوج 33. قول لي ونقول لك. هاوليك هذا يدير 8 ملايين و300. ها صو شنو خاتم هذا كي ديروه تلبس ثقيل. حسام تهلا في روحك حنوني. هاي السلام عليكم. طريق السلامة خويا، صحة فطورك. هذا 8 ملايين و300. هذا 8 ملايين و300. هاوليك هذا 8 ملايين و300. يجيبوا لك هكا deuxième rangée اللي فيهم بلي هذا فيه. هاوليك هذا شباب بالبزاف. هاوليك هذا حاجة شابه فاني. هذا عنده تخيو تاعو. وشنو اللي واش راهم؟ هذا يدير 3 ملايين و700. هاي لك اللي كانت تقول لي هذا يدير 3 ملايين و700. شابه بالبزاف. وهذو كامل ذهب، هذو اللي هنايا كامل ذهب، ماشي les pierres ولا. هاوليك هاوليك هذو كامل ذهب. هاوليك هذا 3 ملايين و700 كامل ذهب، حاجة شابه بزاف بزاف. 3 ملايين و700. عندنا ثاني هذا الموديل هاوليك جاي في ال carré. هاوليك في ال carré هذا يو. عندنا هذا الموديل في ال carré. نور الدين نيني انونو. هذا 3 ملايين و550 ألف. هاوليك هذا 3 ملايين و550 ألف. شباب بالبزاف ونساعدوكم bien sûr، ما كاش مشكل كامل. خوتي اخواتي نذكركم باللي المحل متواجد في ولاية البليده، دائرة العلاق. رقم الهاتف 06 63 83 83 21. نقول لكم باللي المحل مفتوح يوميا ما عدا الجمعة من 9 صباحا حتى 1:30 زوالا. عندنا هذا 3 ملايين و500 تاع الانستغرام. Bon زيد هنا ورينا لكم كامل، نزيدو لكم بلاطو واحد اخر. كاين هذا ثاني شباب بزاف. هاوليك شوفوا ما شاء الله. خاوتهم بلي عمهم ماشي خاوتهم بصح. اخي خواتي دوك نجيب لكم تاع الفراشات هذوك. هذو ما عجبوك؟ شوفي هكا. شوف خويا اختي هذو ناس بنتي داروهم لها. ها صافي كيف خاوتهم منها؟ شوف انا بنتي داروهم لها ناس بيتها. على باليش كيف حتسبناهم هنايا. شوفك تشوفني صافي هكا نبدلهم هكذا. معليش ما يبانوش بلي هما زعما فيهم motif واحد اخر تقريبا هكذاك، فاهمني؟ ما تديرش دوكا ما كاينش. صح معليش. Bon تاع الفراشة هاوليك، تاع الفراشة اللي قال تاع الفراشة كيما هكا نهار يكونوا عندنا تاع الفراشة. هاوليك تاع الفراشة. صح نخليهم داك خليهم بال bon. هذا تاع الفراشة شباب بالبزاف. لا شوف غير شغل زعما هادو زعما نقول لك هذا تاع الفراشة. هذا خاتم تاع بلي كي عندك 1.5 مليون. كي تجي تشري زعما اللي واش هذا دوك نقول لك شحال يدير. كاين زوج، كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل، كاين هذا في الصغير. وحنا دوكا كي يدخلوا السلام في فيسبوك عندك la page تاعنا. كاين هذا في الصغير سلام هذا، كاين هذا الموديل في الصغير هاوليك، وكاين هذا في الكبير. تما كاين هذا في الكبير وكاين هذا في الصغير. دوك نقول لكم الكبير شحال يدير ومن بعد نقول لكم الصغير شحال يدير. جوزي 6 58 كاين 15. انت راك دير live ديالك. Bon صحة رمضانكم. الله يسلمك. يسلمك. نتبعوكم بزاف. Ça fait plaisir. كنتو مغلوقين. Ça fait plaisir. انا عندنا داك اللي من اللور ما عجبني والو، parce que شفت الخير تاعهم بزاف. Ça fait plaisir. مرحبا بك. Ça fait plaisir. هذا يدير 6 ملايين و400. هذا 6 ملايين و400. كمل ال live ديالك ومن بعد رشيد كي تكمل شوف لهم دوك رشيد يشوف لهم. OK merci. هذا يدير 6 ملايين و400 اللي قال لي وريهولي عبدو normalement هكذا. هذيك 6 ملايين اورامي. وعندنا صغير هدايا، هذا فاني شباب بزاف متحوف، هذا دوك نقول لكم شحال يدير. عندي واحد ال pendentif حبيت ندير له دوشات جايين يعني شوف شغل design وهكذا ورقاق شوية. هذا ديال 39، هاوليك هذا فيه زوج فراشات normalement، هذا فيه problème، هذا الفراشات تاعو يطيروا في الليل. هذا ديال 3 ملايين و900 خاوتي اخواتي. تاع جاكوار هذوك ما نخدموهمش، تسبيح هذوك les modèles ما نخدموهمش حنا في الحانوت. كاين هذا ثاني موديل شباب بزاف، هذا nouveau modèle خرج جديد، هاوليك هذيك حاجة شابه بالبزاف، هذا بزاف شباب. ماشي كاع هادو جاية شغل des rondelles هكذا بصح هما صغار. احنا جايين في ولاية البوليده، دائرة وادي العلايق، رقم الهاتف 06 63 83 83 21. بيلو دي بالا، يعطيك الصحة خويا، بارك الله فيك. هاوليك هذا ما شاء الله. كي تحسب هذيك troisième اللي ما فيها والو، اللي راهي حابطه، هذيك اللي راهي حابطه شوية يشبهوا لهم شوية شغل هكذا صغير مغلوقين. هذا يدير 34، هذا 3 ملايين و400، هاوليك 3 ملايين و400، واللي حاب يجي نساعدوه ماشي problème. هذا 3 ملايين و400. في le style هذاك بصح هما صغار. ايه فهمتك، ايه اللي وريتهم لك شغل هكا هما هكا. وكاين هادو، هذا الموديل، هادو في السوفلي اللي نوريلك فيهم، ما بصح شنو هذا شغل السوفلي غير من الفوق. ماشي Cartier. واش اسمه محمد؟ قال لكم محمد. ايه عندي لها هكذا. يعطيك الصحة. هذا شحال قلنا يدير؟ هذا فيه 5 غرام 5.10. هذه هي سلسلة. هذا قاو يدير 5 ملايين. هذه اللي تحوس عليك باش دايرة 11 Pro. شي كيفاش راهم يشتوها نتوما normalement اللي عندكم. ياك ال Max يجي كبير وال Pro يجي صغير. جاي على جهة. انيس هذاك. والبارح عيطت في التليفون ما عرفتش شكون هضر معايا. ثلاثة واش بيه؟ قولي مكتوب فيها Cartier، قال لي ما كاينش. يا ودي الله يهديك، ال 11 عندي 10 ملايين. هذا يدير 5 ملايين. Bon دوكا نروحو لتاع حاجة رخيصة. Bon كاين هذايا، هذا حاجة رخيصة بالبزاف. هاوليك خاوتي اخواتي، حبيتي اللي مكتوب، انيس اليوم شكون عندنا الفطور. هذا يدير 1,700,000، هاوليك خاوتي، هذا يدير 1,700,000 ما شاء الله، حاجة شباب بالبزاف كبيرة، يدير 1,700,000. هذا اللي حاب يملك ولا يحب يخطب، 5 ملايين و600 1,700,000 اللي حاب يملك ولا يحب يخطب. هذا هو اللي قال لي عليه 5 ملايين و600. كاين هذا الموديل ثاني 5 ملايين و680. هاوليك هذا الموديل شباب بزاف تاع Cartier. اختي bracelet تاع Cartier تحوسوا عيطي لنا البارح normalement. ايه انا هضرت معاك قلت لي كاين اللي فيه بالخاتم، Voilà اللي مكتوب فيها قلت لي ما Voilà. هذا 1,240,000. هاوليك هذه la bague ديال 1,240,000. هذا يتغلق غير هكا. هذا خاتم يدير 1,240,000. هذا 1,240,000. ها هذا تعمل. كاين هذا فاني شباب بالبزاف. هاوليك خاتم ما شاء الله، حاجة شابه. شوفوا ما شاء الله، هذا modèle importation. خويا tu peux faire un live pour les parures s'il te plaît. دوك نوريكم les trios les قلقوش. هذا يدير 4,800,000. هاوليك ما شاء الله، حاجة كبيرة، حاجة ثقيلة، importation، حاجة شابه بزاف ليكس. هاوليك 4,800,000. خاوتي باش ما تقولوش هذا صامت يطول في ال live، ولا نطول لكم هكا باش تشوفوا في غلطكم خاتم تشوفوه à l'aise. خاطر البارح قالوا لي شغل ماناش نشوفوه مليح، تما هكا تشوفوا bien كي نوريك الخاتم تشوفيه مليح كليا كيف الحانوت. هاكا شوف هاوليك هذا ما شاء الله بالبزاف، هذا 4 ملايين و800. صح هذا يا شيخ. شوف باش نبدل. كاين هذا الموديل. ورينا حاجة ثقيلة ديما خواتم، دوك نوريكم حاجة ثقيلة في خواتم. هذا 1,600,000 هاوليك. هذا 1,600,000، هذا 1,600,000 خواتاش حبيت تريو سناسل، هذا 1,600,000. Bon تاع لويزا هاوليك خاتم كبير وثقيل، اللي تقول لك وري لي خاتم ثقيل هاوليك، ما فيه لبسه شابه بالبزاف. هاوليك شو اللبسه تاعو شابه ما شاء الله. هاوليك هذا تاع لويزا، هاوليك تاع لويزا، شوفوا كيفاش يجي داير ما شاء الله. هاوليك بصح شوفوا خصوصا انا حبيت السلسلة اللي نديرها في ال pendentif تاعي، كانت عندي السلسلة كيفاش تقولها نتوما. هاوليك بصح كاين بزاف les modèles تاع سناسل سلسلتي تحلت donc حاجة اخرى واش تقدر نتايا ت proposer لي. هذا 5,700,000. هاوليك شحال يوصل هذا deuxième؟ هاوليك هذا 5,700,000. هو كامل كاع ال parure. هذا 5,700,000. شحال؟ 24 مليون. حاجة ثقيلة هاي لك اللي قالت لي وري لي حاجة ثقيلة في الخواتم. هاوليك خاتم ثقيل فيه 10.43 غرام، normalement كبير وثقيل بالبزاف. هاوليك 10.43 غرام. هذا يدير 8,200,000. هذا يدير 8,200,000. الموديل اللي résister شوية ما يتقطعش. هاوليك شوفي خلينا من الجبيد لا علاش افار جبيد ما يتقطعوش هما، افار جبيد تكون محطوطة هكا ما يصالها والو. هاوليك هذا 8,200,000 اللي قالت لي خاتم كبير. لا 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 انا كان طويلة شوية قلت لها باش قصت روحي. ولا كاين هذا في 12 غرام. هاوليك هذا في 12 غرام. ما عجبكش خالتي رقيق ما يعجبكش. عندي كارت يعني هذيك. هاوليك شو اللبسه تاعو هذا شباب بالبزاف، شو ما شاء الله هذا عنده لبسه بزاف شابه. هاوليك شوفوا كيف يبان. هاوليك كي تلبسيه هادي ça va بالك ايه تبان صحيحه شوية. هاوليك شوفوا هاوليك كيف داير، شو راح croisé. هذا شباب بالبزاف. ايه ماشي بزاف، شوف كيما قصير. هاوليك شوفوا شحال كبير هذا فيه 12 غرام. اللي قالت لي خواتم كبار هذا فيه 12 غرام. كاميرا مضبه اختي، ال connexion عيانه على بها من داك ال flou يخرج. قلت لك يخرج flou. ماشي كامل يخرج لهم flou، عندهم يخرج لهم flou خاطر connexion عيانه. التليفون تاعي H7. حنا عندنا غير les iPhone. Non الايفون مليح في الاخر. ايه تما problème ماشي عندنا. هذا يدير 9,500,000. هذا يدير 9,500,000. Bon واش نروحو نشوفو؟ C'est bon خواتم نوريكم شوية les trios، شوية les parures. ما تقطع ما والو. لا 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 شوف لي حاجة شوية solide، شوف لي فيها. دوك نزيد لكم خواتم شوية ونروحو نوريكم les trios les parures. هذا اختي هكا ما نبانوش ياك؟ ما تبانوش. نديروها من الموديل اللي كان هذا palmier كيف كيف. هذه الاولانية اللي فيها الحجرة. اسمح لي هذه بصح لاصقه زعما. هادو هما اللي قلت لك عليهم. تحوسي على هذا؟ هذه هي واسمها هذه. هذه ما عندناش. كاين هذا carré في شحال شباب. هذا carré الموديل هذا واسمه هذا carré شباب بزاف. مانيش عارف واش اسمه. اناقة عند الحسن. هذه هي اللي انا الحقيقة. نحوس عليها انا، هي بالذات. هذا واش عندك غير ما هذا؟ عندناش والله، ما عندنا. ابي هكا ما كاينش ولا كيف دايرة وحدها؟ لا لا ما كاينش هكاك، خلاص ولنا هذاك. كاين هذا. انا نديها بلا هذا. ما نقدروش نديرو هذا. هذاك لاصق فيها جاي معاها. Parce que عندي pendentif تاع هذا جيت نمشي عليه وحدها. هذا pendentif خير من تاعك هذاك اللي كي لابساتو. ما نقدرش هذا نلبسو وحده، عندي الاخر تاعو. وتكسرت. هذا 4 ملايين و100، هونيك هذا 4 ملايين و100. بيض بيض. Bon، هذا كاين تريو، هذا في هذه la bague كاين trio. Les parures يا سمعناكم، دوك نوريكم، ما تقلقوش. مغلوقه هكذا. كاين هذا الموديل شباب بزاف يعني، وهذا جاي في اللوزه. ما نقدرش نزيد نعاود نجي، عبالك منين جينا حنا من البراهيم غير على جال. حنا كل يوم طلعوا الجزائر، قولها يا شيخ. ديري ابراهيم، انا من بعد شوية جيت بلاصة بعيده. قلت ولا غير بعيده، واحد صايم. والله غير ça fait plaisir تجوب ديال ابراهيم على جالنا، vraiment ça fait plaisir. ديرنا la pub ديال ابراهيم. Dédicace لصحاب ديال ابراهيم اللي يجيو، صحة فطوركم كامل الناس ديال الله ابراهيم. يسلمك، تعيش خويا ناس. في le jour هذا شوف لي. الو. تمشي. Oui، السلام عليكم، ça va؟ Non non، dédicace الناس العطاف، يسلم قال لكم نور الدين يسلم عليكم بزاف. هذا 3 ملايين و600، هاوليك هذا 3 ملايين و600، هذا 3 ملايين و600، هاوليك هذا يدير 3 ملايين و600. عندك la page فيسبوك؟ Bon، واش نزيد نقول لكم؟ Bon، كاين هذا ثاني شباب بزاف، هاوليك عطي la douche ثانيس. صح، عندك بايور؟ هذا يدير 1,900,000، هاوليك هذا يدير 1,900,000. ماشي ما. هاوليك هذا يدير 1,900,000. كاين هذا ثاني موديل، هذا شوف شحال شباب، هاوليك هذا شباب بزاف، هاوليك ما شاء الله. هذا ثقيل فيه 6 غرامات فاصل 53، هذا يدير 6 ملايين. هاوليك خاتم هذايا يدير 6 ملايين، هاوليك هذا خاتم يدير 6 ملايين، صحاب انستغرام هذا يدير 6 ملايين. كاين هذا شباب، هاوليك هذا ثاني شباب، فلفة حاجة بالطبع، حاجة simple تعمر العين، وحاجة simple و fin بالبزاف. هاوليك هذا بزاف شباب، هاوليك ما شاء الله، هاوليك شوفوا كيفاش يجي داير، حاجة solide importation. هاوليك هذا يدير 3,400,000، هاوليك هذا يدير 3,400,000، هذا importation ما فيهش حجر، كامل ذهب في ذهب، هذا يدير 3,400,000. عندنا هذا الموديل في ال rond هكذايا يجي مدور، شوف نقيسو شوف كيفاش يجي. Bon، هادو big size، هادو ما يلبسو كبير في القيس. هذو خواتم يلبسو كبار في القيس. هذا 4 ملايين، هذا شحال دار؟ هذا يدير 4 ملايين، هاوليك هذا يدير 4 ملايين. Bon خواتم نقولكم بلي يبداو من 850 وطلع حتى 8 ملايين، خواتم كاين من 850 وطلع، سما كامل فئات تلبسو ان شاء الله. كاين هذا يا تاع فراشو، هذا ثاني تاع تملاك، نقولكم شحال يدير هذا، هذا يدير 2 ملايين، هاوليك هذا يدير 2 ملايين، هذا يدير 20,000 دينار، هاوليك. عندنا هذا تاني شباب بزاف. خاطي s'il vous plaît بارطاجيونا ال live هذا باش بزاف ناس يشوفوا السلعة اللي راهي متواجدة في الحانوت. انا ردي بك ما بدك غميت لي غادي غطيت لي كاع الكاميرا. Bon هذا يدير 28، هذا 2 ملايين و800، هاوليك هذا 2 ملايين و800، ما شاء الله، هذا يدير 2 ملايين و800. زيدو شنو لكم ثاني؟ لا كاين هكا في امريكا. Bon خاوتي بالنسبة للجرام، الجرام يبدا من 680 حتى 960، سما كل موديل وكيفاه، كاين local، كاين l'importation، كاين المستعمل، وكاين super luxe، وكاين ليكس، سما كل حاجة وال prix تاعها من 680 حتى 960 اللي راهم يسقسونا على الجرام. 5460 غير شوية. شحال؟ كاين هكا هذا الموديل. ماشي فيها صحيح وتاع هذيك. زمان شوية شتو صحيح. عندنا هذايا الموديل. هذا شباب بزاف ثاني، هذا شغل هذا ذهب خاوتي، هذا or blanc or jaune. ليك لبستو كيفاش تجي دايرو. صاحبك شوف. ها كيفاش تجي دايرة هذا ما شاء الله. هاي صحاب انستغرام. خوتي الاخوات، 154 متابع، 158، بارطاجيونا ال maximum خاوتنا باش نوري لكم كاع واش كاين les trios. بزاف ناس وصلونا خاوتنا على les trios، نقول لهم les trios دخلوا عند محل حساك لبيع وشراء الذهب المستعمل والجديد، دخلوا les trios تاع كل يوم، les trios تاع الدار، les trios soirée خاوتنا. نقول لكم يدير 3 ملايين و 300، هذا يدير 3 ملايين و 300. 3300 خاوتنا. نقول لكم دخلوا les trios خاوتنا تاع الدار، les trios تاع كل يوم و les trios تاع سواري اللي يحوسوا عليهم بزاف les trios. اللي عنده خوتنا اي سؤال فيما يخص الذهب ولا فيما يخص المحل تاعنا، نقولوا له يبعث لنا ذكر في commentaire مادام رانا قاعدين. وكما عندناكم خوتنا السلعة اللي تخرج جديدة كامل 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 رانا نوريوها لكم خوتنا، رانا نوريكم بالاسعار باذن الله السميع العليم خوتنا. عفوا. Bon les trios شتتهم لي انيس. امينه وين راكي يا امينه؟ امينه قسول نقولها وين راهي امينه، نجي نوري لها les trios. Bon كاين هذا، هاوليك هذا تريو، عندك la bague les boucles وال pendentif. هاوليك هذا. جميلة ربي يحفظك اختي. نقول لك بلي المحل تاعنا متواجد في ولاية البوليدة، دائرة واد العلايق، رقم الهاتف 06 63 83 83 21. عندنا تاني هذا تخيو، هاوليك هاوليك هذا ال motif، هادو les boucles وهذه la bague. عندنا ثاني هذا تريو، هاوليك عندنا la bague هذه، عندنا les boucles هذوما، عندنا ال pendentif هذا. هاي جات امينه، نقولها مرحبا بك اختي من دارها وجدي. اصبر يعني اصبر، حطوه ثم دوك نشدو. الناس يستناو قلت ولا حطوه. اش كنت تعمل هذايا؟ هاوليك كاين هذا الموديل ثاني، كاين هذا تريو ثاني، هاوليك هذا. Bon خاوتي راهم بزاف، مانيش نقول لكم les prix تاعهم، اللي تحب ال prix دير capture d'écran تبعث لنا في ماسنجر ونقولها شحال ال prix تاعو. هما يبداو من 7 ملايين وطلع، les trios يبداو من 7 ملايين وطلع. Par exemple هذا 6 ملايين و 800. هاوليك كاين هذا تريو ثاني، حاجة شابه. هاوليك عندنا la bague les boucles وال pendentif. كاين في هذا الموديل ثاني، هاوليك عندنا la bague les boucles وال pendentif. وعندنا هذا الموديل، هاوليك عندنا هذا يا شباب بزاف هكايا هذايا. واش هي la bague تاع لويزا؟ ها هم كاع تاع لويز، وشوف اللي فيه دير 5 ملايين. والله ماش في تيوري تالهم، قولها دير capture وتبعث لك. كاين هذا تريو ثاني شباب بزاف، هاليك هذا تخيو شباب بزاف. Bon زيدو شنو ليكم. كاين هذا الموديل، هذا ثاني شباب، هاليك هذا الموديل، هاوليك ال pendentif تاعو كيفاش يجي داير، هامليك les boucles تاعو كيفاش يجو دايرين، وهاي la bague تاعو شباب بزاف. هاوليك la bague تاعو شابه ما شاء الله. هذا نقول لكم شحال يدير. محمد تحسب لي شو هذا شحال؟ هذا pendentif تاعو، هاو يوزن الميزان فيه. هاوليك pendentif تاعو كيفاش يجي داير، 12600. هذا يدير 12 مليون و600 خاوتي. هاوليك شباب ما شاء الله. عندنا les boucles يجو طوال و simple، ما فيه حتى شغل تخربيش ولا، هاوليك simple. هذا يدير 12 مليون و600. وهاي ليك la bague تاعو، هاوليك الخاتم تاعو، هذا يدير 12 مليون و600. هذا الخاتم، هذا pendentif. Les boucles هذا يدير 12 مليون و600. ومرحبا بكم، وكي تجوا عندنا bien sûr نزيدو عندنا ثاني هذا الموديل هاوليك، هاهم les boucles كيفاش يجوا دايرين، هاوليك الخاتم تاعو كيفاش يجي داير، هاوليك ال pendentif. يطافني نحب الحلوة انايا، يطافني نحب الحلوة. احسب لي هذا موح 1440 يا لوكالو. هذا 1,400,000 خاوتي. هاوليك la bague تاعو، هاوليك la bague، هاوليك كيف. وهامليك les boucles تاعو كيفاش يجو دايرين، حاجة ثقيلة وشابة بزاف. 11,400,000. وكي تجو عندنا نساعدوكم. Bon ادريس الياس المسايس اختي، شوفي في ال live تاع البارح ميقات 11 هكاك عطين كامل المسايس والبراسليات. عندنا ثاني هذا تخيو هاوليك، عندنا هايليك la bague تاعو كيفاش تجي دايرة. هايليك عندنا la bague هذه تاعو شو شحال تجي شابه ما شاء الله. هايليك عندنا ال parure هذا motif تاعو شوف كيفاش يجي داير. عندنا les boucles هامليك محمد نور الدين اسكت. عندنا هذو les boucles ما شاء الله. تفتح بالخميس oui اختي ان شاء الله، الجمعة باك لي ما نحلوش. دوك نقول لكم شحال يدير هذا. 20 30 ياك قلت لك رشيق 11 و200. شحال؟ 11,200,000. هاوليك هذا يدير 11,200,000. هاوليك الخاتم تاعو شباب بالبزاف ما شاء الله. 11,200,000. عندنا pendentif وعندنا les boucles. عندنا ثاني هذا الموديل دوك نوروه لكم. هاوليك هذا موديل، هاوليك هذا 17,600,000. بصح وشنو هذا فيه 20 غرام، هذا ثقيل. هاوليك الخاتم تاعو كيفاش يجي داير، هاوليك هذا الخاتم تاعو كيفاش يجي داير، هاوليك الخاتم تاعو كيفاش يجي داير. عندنا ال motif هاوليك هذا ال motif تاعو. هادو مناقش كاينين اختي، دوك نقول ام ماسي دوك ن répondi لاختي. سناس ال Cartier يبداو من 1,500,000 وطلع. هذا ال pendentif تاعو وهام ليك les boucles، les boucles تاني كبار ما شاء الله. ها هام ليك les boucles كبار بالبزاف ما شاء الله. خاوتي عندنا تريو هذا هاوليك تاع انستغرام، هاوليك تريو هذا ما شاء الله. الجرام راهو من 680 حتى 960، كل موديل وكيفاه، ça dépend على حساب les modèles. وكاين المستعمل وكاين جديد. Oui كاين شدو versement اختي، حنا سايح bijoux نشدو versement، كاين versement ouvert ت verser كيما تحبي وقت ما تحبي. كي تلحق la somme اللي كي حبتها تدي الموديل اللي راكي حباتو. هذا جاي في ال noir وعندنا هكايا جاي في ال blanc، هاوليك كيما هو بصح وشنو جاي في ال blanc. هذا 17,900,000. هاوليك كيما هو بصح وشنو جاي في ال blanc. هاوليك شو ال motif تاعو فاش يجي داير، هامليك les boucles تاعو كيفاش يجو دايرين. هاوليك الخاتم تاعو كيفاش يجي داير، هاوليك هذا الخاتم تاعو كيفاش يجي داير. سي لا مارافال اختي عاودي ال live من القدام، عاودي ال live من اللي بدا تشوفي باللي كان يحاني موري الخواتم تاع 900 ومليون. سلام الله تعالى وبركاته. عندنا ثاني هذا تخيو شباب بزاف. مرحبا بك اختي. ليك هاي شوفنا، ليك هذا تخيو ما شاء الله. شوفي la bague فاش تجي دايرة. رشيق اعطيني هذيك نحط فيها تليفون تاع lingettes، نحط فيها تليفون. قلت لك تقال. هاوليك عندنا هذا تخيو ما شاء الله. هاوليك الخاتم تاعو كيفاش يجي داير. هاوليك الخاتم تاعو كيفاش يجي داير. هاوليك ال pendentif تاعو. هاوليك les boucles تاعو يجو كبار ما شاء الله. هاوليك حاجة شابه بالبزاف. هذا دوك نقول لكم شحال يدير. هذا يدير 11 مليون و900 خاوتي. هذا تخيو يدير 11 مليون و900. هاوليك 11 مليون و900. هاوليك كيفاش يجي داير. هاوليك هذا 11 مليون و900. هذا كامل 11 مليون و900. عندك les boucles وال pendentif و la bague، حاجة شابه بالبزاف، كبير يعمر العين وحاجه solide تاع l'importation. هذا 11 مليون و900. شحال؟ 10 تربح. 4%. 11 و900. خاوتي اخواتي نقول لكم التليفون راهو رايح يطفالنا. يعطيكم الصحة وصحة فطوركم وصحة رمضانكم. نذكركم باللي المحل متواجد في ولاية البوليدة، دائرة واد العلاق. رقم الهاتف 06 63 83 83 21. شكرا، يعطيكم الصحة.